أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة.
قل قل
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا صدق الله العظيم.